ننتقل وإياكم من الكرم بالمعلومات إلى تقليد الأصوات، فهي نعمة أخرى، وهي صعب أن يمتلكها أي شخص. فإذا تريدون أن تستمتعون بهذه الأصوات فلتطلبون منه أن يأتي إلينا ويقدم نفسه ويحكي عن نفسه، وهو الأنيق سعيد الشهري. على راسي يا رجاله، بس تقليد اصوات عطنا قبل الباب يا تكلم عن تجربتك والموهبه اللي اكتشفتها. اول شيء السلام عليكم. مساكم الله بالخير جميعا. يا مرحبا الف ارحب واهلا بمن انضم الينا الان. الحقيقه انا ما لخمتني الله ينفع بك في تقليد الاصوات. الموهبه اللي عندي ممكن اتشارك فيها انا وابو هاني استاذي الكبير جزاك الله خير، وهي التعليق الصوتي. وانا صراحه اضمرت لي بيتين من معلقه شهيره لزهير بن ابي سلمى. انا ودي اقاطعك خلك قريب يا شيخ، امرني. ابو ظافر من تواضع وما يتكلم الا عن موضوع التعليق الصوتي. ترى ابو ظافر شاعر، وابو ظافر منشد، وابو ظافر معلق صوتي. جزاك الله خير. هذا من وابو ظافر ثنائي، وابو ظافر ثنائي اللغه. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. ابو ظافر ظفر المحامد كلها. انزل ومضى بها نحو. اول شيء انت يا ابو عناد مدحتني وانت وافي. الله يبيض علوم خان، هذه ساعه من سعود وعطاني اياها والله كويسه، بس ابغى اعرف ماركتها لا نزلت. الشيء الثاني فيه بيتين، ونصيحتي قبل ابدا البيتين اللي ما قرا معلقه زهير يحاول يغتنم وقته ويقراها. ابشر طلع. يقول لك زهير، طبعا هي من ابيات واجد لكن انا اعطيكم بيتين. يقول لك: ومن لم يذد عن حوضه بسهامه يهدم، ومن لا يظلم الناس يظلم، وإن سفاه الشيخ لا حلم بعده، وإن الفتى بعد السفاهة يحلم. الله. وأنصحكم أنكم تطلعون عليها وتقرون تزودون بقى. وعلى فكرة هذه المعلقة كانت من أحب الأشعار إلى عمر بن الخطاب. وبيض الله وجيهكم. وشكر الله سعيكم. لازم ما شبعنا. لا دقيقه ما هي اللي خرج بها، ما هو تعليق تعليق صوتي. تعليق صوتي ابو ظافر، لازم ترضي جمهورك. الطائره، دعاء السفر. استاذ علي اللي لا دعاء السفر تفضل. يقول هذا اختصاص بواني الله ينفع به. عطناه حقة ابو بكر الصديق رضي الله عنه. لا نشيد، لا النشيد انشدنا واجد. ويس لا عطره بعد عروس الله ينفع. لا يجزاك خير، العين ما تعلى الحاج. الله يطول عمرك. لا اعذرني يا ابو ثامر، بناء على ايش؟ فيه يا اخي ناس. لا فيه الان منشد ثاني. لا كل الحب والتقدير لك. الله يطول عمرك. اسلم ابو ظافر، اسلم. خوفنا ابو ظافر. الله يسلم. طيب هذه وثائقيه بسيطه. ازعجتكم ما بس يعني بناء على طلبكم. لا يمل. لاني انا والله ما احفظ النصوص واجد. لا يمل. عام 1934 أخيرا وضعت الحرب النازية ظلالها. استسلم الرايخ الثالث، ويبدو أن العنف لم ينتهي بعد. لفترة طويلة تلت سوف تبقى أوروبا غارقة في بحر من الدماء. الله. السلام عليكم. ما شاء الله. وبيض الله وجهكم. شكرا يا ابو جابر. ما شاء الله. لازم نسلم هذا البروتوكول. يا حبيبي الله يعطيك العافيه. بيض الله وجهكم. نفع الله بكم. بيض الله وجهكم. شكرا لاستماعكم وانصاتكم. شنو هذه؟ هذه يا حبيبي. هذه ايش ماركتها؟ بس ابغى اسالك عن ماركتها بس. ابغى اسالك عن ماركتها. شيل. بيجي معك خلق الله. الله هداك. مرحوم والديك. ايش رايك؟ عسل. والله.